السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المفيد en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons des exercices d'investissement. Je m'entraîne dans la page 106, dans sa première partie. Donc on va commencer par l'exercice numéro 1. Donc la puissance d'un nombre relatif, يعني قوة عدد نسبي. Donc la première question هنايا calculer les puissances suivantes. Donc هنايا déjà précédemment la page de découverte nous avons parlé de la puissance et comment calculer la puissance. Donc هنا غنمشيو وحدة بوحدة. Donc عندنا 7 au carré. À quoi c'est égal? Égal à 7 fois 7, c'est-à-dire 49. On a 10 à la puissance 9. 10 à la puissance 9, c'est-à-dire 10 fois 10 fois 10, 9 fois 10. Il y a 6 مرات 9 fois. إذن دابا إلا بغينا نطبقو هاد لا ملتيبليكاسيون غادي ناخدو الواحد وغنحطو قدامو 9 أصفار، سيتادير مليار، 1 مليار. عندنا موان 3 على بويسونس 3. هنا عندنا لو سيني. هنايا في هاد لي دو نومبر بريسيدون في هاد جوج ديال لي بويسونس ما عندناش لي موان، ولكن هنايا ظهر لينا لو سيني موان. حنايا بطبيعة الحال بصدد دراسة الأعداد النسبية يقدر الأساس يكون عندنا النومبر نيجاتيف. النومبر نيجاتيف. إذن كيفاش كنتعاملو مع لو موان؟ فاش كيكون عندنا الأس أمبير كنجيو هنا كنشوفو شنو عندنا في لا بويسونس. في لا بويسونس عندنا 3. 3 سي ان نومبر أمبير، سيتادير أن لو ريزولتا فينال على مستوى الإشارة سي ان موان، لأن غادي نضربو لو موان في نفسو 3 فوا. موان فوا موان فوا موان سيتادير ريزولتا غيكون موان. إذن غتعطينا موان 3 على بويسونس 3. فخصنا نفرقو بين هادي وهادي. هادي لو موان إيتا لانتيريور ديال لي بارونتيز، ولكن هنا إلي سيباري ديال لي بارونتيز، سيتادير صافي حسمنا الإشارة نتاع لو نومبر توتال. دونك هنا كيبقى لينا أن نحسبو موان 3 fois 3 fois 3 3 fois, c'est-à-dire غتعطينا moins 27. moins 27. هنا عندنا 0,02 على puissance 4. يعني غادي نضربو 0,02 fois 0,02 fois 0,02 fois 0,02. Combien de fois? 4 fois. إذن كيفاش غادي نتعاملو مع هادي؟ sans faire les calculs بالكالكولاتريس. إذن غادي نضربو 2 fois 2 fois 2 fois 2 4 fois، غادي تعطينا 16. وغادي نجيو نحسبو شحال لي نومبر عندنا من بعد الفاصلة كما كنستعملو في التقنية العادية ديال الضرب. هنا عندنا 2 4 6 8. إذن غادي نحط أصفار هنا، غادي نحط أصفار وغادي نخرج 8 ديال 2 4 6 8. إذن 0. إذن غتكون هي 0,8 ديال لي نومبر من بعد الفاصلة. علاش؟ لأن عندي هاد لي فاكتور خلقوا ليا 8 ديال الأرقام بعد الفاصلة. إذن النتيجة النهائية حتى هي خص يكونوا فيها 8 ديال لي شيفر من بعد الفاصلة. sans faire les calculs بالكالكولاتريس bien sûr. Donc on passe. عندنا moins 5 à la puissance 2. la même chose هنايا عندي لو سيني موان. هاد لو سيني موان عندي لو نومبر اللي كاين في البويسونس سي ان نومبر بير، سيتادير لو ريزولتا فينال نتاع هاد لا ملتيبليكاسيون سي بوزيتيف، سيتادير غتعطيني بلس 5 على بويسونس 2. وهاد البلس كيما العادة اون لو سيبريم بيسك سا نا ريان افوار مع ما عندنا ما نديرو بيه، وبالتالي غتعطينا 5 fois 5 سيتادير 25.
moins 2 à la puissance 5. La même chose هنايا عندنا لو سيني موان، وبما ان لو سيني موان كنشوفو شنو عندنا في الأس. الأس سي ان نومبر امبير، إذا غادي ناخد لو سيني موان، غادي نتخلص من جميع لي بارونتيز و لي موان، وغتبقى ليا 2 على بويسونس 5. إذا موان، وغادي نضرب 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 5 فوا. إذا غادي تعطينا 4 فوا 4 16، 16 فوا 2 32، c'est-à-dire le résultat final moins 32. علاش؟ لأن عندي الأس إلي أمبير. moins 1 à la puissance 2017. moins 1 à la puissance 2017. هنا عندنا لو سيني موان، وهنا عندنا الأس إلي أمبير. يعني في الريزولتا فينال نتاع هاد العملية العدد إلي نيجاتيف. علاش؟ لأن اون فا ملتيبليي موان 1 فوا موان 1 2007 فوا 2017 فوا، سيتادير أننا غادي نضربوه في نقص في نفسه 2017 مرة، يعني 2017 مرة عدد فردي، وبالتالي النتيجة غتكون هي هو 1 على بويسونس 2017. وحنا كنعرفو الواحد إلا ضربناه في نفسه، واخا نضربوه شحال ما ضربناه كيعطينا في لافان موان 1. دونك داكوغ 2016 على بويسونس 0. على بويسونس 0 دائما شاك نومبر كيما بغا يكون على بويسونس 0 est égal à 1. moins 1 à la puissance 2018. Donc 2018 هنايا عاوتاني عندي لو سيني موان في لا باز، ولكن عندي لو نومبر إلي بير، سيتادير في الريزولتا فينال غادي تعطينا بلوس كوم سيني، الإشارة غتكون بلوس، يعني بلوس 1 على بويسونس 2018. 1 على بويسونس 2018 كتعطينا 1، إذا الريزولتا فينال سي 1. عندنا موان 0,06 moins 0,06 à la puissance 2. هنا il faut faire très attention. علاش؟ كاين دابا اللي غادي يقولك عندي هنا لو سيني موان، عندي هنا لو سيني موان، وعندي هنا العدد إلي بير، إذا النتيجة غتكون بوزيتيف. لا، هاد لو موان خارج على القوة، هنا الموان داخل في القوة في لاباز، إذا هاد لو موان ما لاصقش في لاباز، ما عندناش دي بارونتيز هنايا. فهنايا il faut ديفيرونسي اونتر هاد لو كا اي هاد لو كا، خصنا نفرقو. هاد لو موان لا يؤثر عليه الجوج ديال الأس، هاد لو موان كان كيأثر عليه، هاد لو موان كان كيأثر عليه لا بيسونس. هنا ما كتأثرش لا بيسونس، لا بيسونس دابا كتأثر فقط سور لو نومبر، وبالتالي غادي تعطينا موان الناقص غادي يبقى تيل كيلي 0,06 فوا 0,06. إذا هنا كيفاش كنتعاملو مع هادي سون كالكولاتريس؟ كنضربو 6 فوا 6 كتعطينا 36. بيان سور لو سيني موان غادي يبقى، وغادي نجي نشوف شحال عندي د الأرقام بعد لا فيرغول. إذا عندي 4 نومبر من بعد لا فيرغول. فهاد لا فاكتور، فهاد لو فاكتور عطانا 2 وهنا عطانا 2. إذا غادي نزيد ها 2 عندي، وغادي نزيد 2 أصفار. فوالا، إذا خلقت 4 ديال الأرقام بعد الفاصلة. علاش؟ لأن عندي 4 د الأرقام أو توتال هنايا بعد الفاصلة، كيما شفنا في هاد لوبيراسيون هنا. دونك شنو بقى لينا تمايا؟ 0 على بويسونس 2016، 0 على بويسونس 2016. إذا 0 إلا ضربناه في 0 كومبيان شحال ما ضربناه دائما لو ريزولتا سي 0. عندنا 2019 على بويسونس 1 فوا زد. إذا هنايا على بويسونس 1 سيتادير واحد العدد أس واحد سي هو ديك العدد، وبالتالي غادي يعطينا 2019. وهاد الزيد هادي هاد لا ملتيبليكاسيون ولا لو بوان اللي كاين تما اون فا لو سوبريمي، غادي يعطينا 2019 زد. دونك هادشي اللي كيبان ليا انا هنا. دونك فوالا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. غادي ندوزو ليكزيرسيس سيفون. complété par le nombre
qui convient. إذا هنايا on va utiliser الخصائص نتاع القوى في هاد l'exercice 2. دونك الخصائص نتاع لا بويسونس عندنا 8 على بويسونس 4. هنايا شنو كنلاحظوا بان لا باز عندنا 8. حنا شنو خصنا نديرو باش نرجعوا لا باز 2؟ شنو خصنا نديرو؟ هاد العدد هذا لا باز ديالو ما تبقاش 8، خصها تولي وتظهر لينا اون نوتر بيسون، ان نوتر اكسبوزون. الاس خصو يتبدل، الاس كان عندي هنا 4. اذا كومون فير؟ انا كنعرف، خصني نكون عارف بان 8 هي 2 فوا 2 فوا 2. دونك 2 فوا 2 فوا 2. وهاد 2 فوا 2 فوا 2 شنو هي؟ هي 2 على بويسونس 3. هذه طريقة 2 على بويسونس 3. وهنايا عندنا كلشي على بويسونس 4. إذا شنو ظهرت لينا هنايا؟ اون بويسونس دون بويسونس. فاش كتكون عندنا قوة وقوة، بويسونس ديال واحد لا بويسونس كنديرو لا مولتيبليكاسيون، سيتادير 2 على بويسونس 3 فوا 4. سيتادير لو ريزولتا فينال سي 2 على بويسونس 12. إذا لو نومبر اللي كان عندي خاص هنا كوم اكسبوزون هو 12. لا ميم شوز هنايا عندنا 27 على بويسونس 6. إذا 27 شنو كنعرف أنا؟ 27 سي 3 فوا 3 فوا 3، لأن لا باز خصها ترجع ليا 3 كيما هنا لا باز رجعناها 2. كذلك هنا لا باز في النهاية. إذا هادشي على بويسونس 6. هادي عندي اون مولتيبليكاسيون دي فاكتور غنرجعها على شكل قوة، سي 3 على بويسونس 3 لو تو على بويسونس 6. قوة وقوة، بويسونس دون بويسونس، دونك غادي تعطينا 3 على بويسونس 3 فوا 6 سيتادير 3 على بويسونس 18. دونك هنا غادي تعطينا 3 على بويسونس 18. دونك 81 على بويسونس 2. عاوتاني خصنا نلقاوها نبدلو لا باز. لا باز عندنا 81، خصنا لا باز ترجع لينا 3. إذا 81 شنو هي؟ هي 9 فوا 9 على بويسونس 2، و 9 هي 3 فوا 3، وكل 9 3 فوا 3، وهذا الشيء كامل على بويسونس 2. إذا 3 فوا 3 فوا 3 4 فوا سي 3 على بويسونس 4، وهذا الشيء كامل على بويسونس 2. غادي نطبقو قوة وقوة، بويسونس دون بويسونس غادي تعطينا 3 على بويسونس 4 فوا 2 سيتادير 3 على بويسونس 8. وبالتالي هنا غادي تجينا 8. هنايا عندنا لا باز ديال هاد القوة هادي هي 25، خصنا نرجعوها 5. دونك عندنا 25 على بويسونس 4. إذا 25 كنعرفها سي 5 فوا 5 على بويسونس 4. 5 فوا 5 سي 5 على بويسونس 2 لو تو على بويسونس 4. بويسونس دون بويسونس غنديرو لا مولتيبليكاسيون غتعطينا 5 على بويسونس 2 فوا 4 سيتادير 5 على بويسونس 8. دونك لو نومبر اللي خاصنا هنا سي 8. دونك فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس. نمشيو ليكزيرسيس سويفون. Soit A, B, C des nombres relatifs non nuls tels que A au carré est égal à 3B, B au carré est égal à 2C, C au carré est égal à 6A. Donc d'abord, on va calculer A fois B fois C. إذا هنايا إلا بغينا نديرو الكالكول نتاع A fois B fois C غناخدو هاد لي نومبر. عندنا A au carré est égal à 3B, وعندنا B au carré est égal à 2C, وعندنا C au carré est égal à 6A. من هادو بثلاثة غادي نخرجو شحال كيساوي هنا B. B كيساوي A au carré sur 3. يعني هاد العدد غادي نقسم عليه لهاد الجهة. C à quoi c'est égal؟
b au carré sur 2. وهنايا a est égal c au carré sur 6. إذن من هادو استخرجنا b استخرجنا c واستخرجنا a. كل واحد لقيناه شحال كيساوي. دابا on va multiplier a fois b fois c. غادي نضربو الأطراف ديال لي زيغاليتي une par une. دونك عندنا نضربو a fois b fois c. إذن a fois b fois c. كيما ضربنا الأطراف هادو في بعضهم غادي نضربو عاوتاني هادو. هنا غتعطينا a au carré sur 3 fois b au carré sur 2 fois c au carré sur 6. Donc هنايا a fois b fois c غتعطينا abc. هنا عندنا a au carré fois b au carré fois c au carré. غادي نطبقو ديك لا ريغل ديال ندخلوهم في أس واحد حيت عندهم لو ميم اكسبوزون. غندخلوهم تحت ديك ليكسبوزون. إذا غتعطينا a fois b fois c à la puissance 2. هنا غنضربو 3 fois 2 fois 6 غتعطينا 36. إذا هنايا غادي نضربوها 36 لهاد الجهة غتعطينا 36 fois a fois b fois c كتعطينا a fois b fois c au carré. غادي نقسمو هنا على a fois b fois c نقسمو هنا على a fois b fois c. هنا غتعطينا 36 وهنا غتعطينا a fois b fois c. c'est-à-dire a fois b fois c تيكالا 36. وهذا هو السؤال. خصنا شحال كتساوي هادي سي 36. دونك هادي سي اون ميثود. هنايا غادي نختزلو وهذا الشيء علاش عطاونا ا فوا بي فوا سي نون نول اعداد غير سالبه لان ما خصش هذا يكون كيساوي زيرو لان المقام لو دينوميناتور ما عمر كيساوي زيرو بيان سور. دونك غادي نمشيو لو سيني دين بويسونس يعني اشاره واحد لا بويسونس واحد القوه. دونك l'exercice 4 sans calculer بدون حساب déterminer le signe de chacun des nombres suivants. إذا بدون حساب غادي نحددو الإشارة نتاع كل عدد من هذه الأعداد. دونك هنا comment faire. دونك عندنا moins 3 à la puissance 24. إذا ديجا حنا شفنا قبيله وقلنا إلا كان عندي لو سيني موان à l'intérieur ديال لي بارونتيز وتحت هذه الأس. دابا لو موان داخل تحت الأس ني با إكسترن فخصنا نفرقو. غادي نشوف شنو عندي هنايا. هذا سي ان نومبر امبير وبما أن هذا سي ان نومبر دونك شنو غنقولو بيسك 24 est pair, donc moins 3 à la puissance 24 est positif. يعني le signe ديالو plus. هذا هو le signe ديالو. عندنا moins 2 à la puissance 17. Puisque 17 لو موان كاين à l'intérieur ديما خصنا ننتبهو واش لو موان عندي لداخل في الأقواس. وي puisque 17 est impair donc moins 2 à la puissance 17 est négatif. إذا سالب في النهاية في الريزولتا ديالو غادي يظهر لينا لو سيني موان في الآخر. moins 5 à la puissance 6. هنايا اسكو لو موان تحت الاكسبوزون ولا لا؟ il n'est pas. دونك هاد لو موان ما جايش لداخل د الاكسبوزون وبالتالي هاد لو نومبر هنايا لو موان اكسترن
غادي نقولو اكسترن خارجي. دونك بما ان لو موان الي اكسترن ديال لا باز، خارج على لا باز، خارج على ليكسبوزون، هو بطبيعة الحال هو ديال العدد كون باز اي اكسبوزون. هنايا لو موان فقط د لا باز، ولهذا خصنا نفرقو بين هادي وهادي. دونك موان 5 على بويسونس 6 اي نيجاتيف، négatif. Moins 1 à la puissance 2017. هنايا عاوتاني لا ميم شوز، لو سيني موان إلي انتيريور، إذا داخل مع لا باز، داخل مع الأساس. دونك بويسك هنا غادي نشوف بار ولا ماشي بار، بويسك 2017 est en pair. Donc, moins 1 à la puissance 2017 est négatif. Est négatif, c'est-à-dire moins. Moins 2, donc on a moins 2 fois moins 7 à la puissance 8. هنايا هذا شنو غادي يكون؟ هذا هنا خصنا ندرسو كل حالة حالة. هذا نيجاتيف وهذا، دونك عندنا موان 7 على بيسونس 8 اي بوزيتيف. علاش؟ لأن الأس نتاعو لو سيني موان كاين لداخل، والأس نتاعو إلي بير، إذن هذا بوزيتيف. وعندنا موان 2 نيجاتيف اي نيجاتيف. إذن هاد العدد أو توتال اللي هو موان 2 فوا موان 7 على بويسونس 8 سي اون ملتيبليكاسيون ديال واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف، سيتادير في لو ريزولتا نتاعو اي نيجاتيف. Donc c'est un nombre négatif, c'est un produit négatif. هنايا عندنا moins 3 fois moins 6 à la puissance 7. Donc هنايا عندنا عاوتاني لا ميم شوز، غادي ندرسو هذا بوحدو وهذا بوحدو. قلنا moins 6 à la puissance 7 est négatif، هذا سالب. وعندنا موان 3 est négatif. Donc moins 3 fois moins 6 à la puissance 7، هاد la multiplication ديال جوج ديال لي نومبر نيجاتيف est positif، غادي يكون un nombre positif. فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس. غادي نمشيو ليكزيرسيس سيفون، ليكزيرسيس 5. Soit A, B et C des nombres relatifs non nuls tels que A à la puissance 3 fois B carré négatif. هاد la multiplication positive و هاد الفرق négatif positif. Donc déterminer le signe de C. إذا هنا بغينا نعرفو C le signe نتاعو. دونك دابا من خلال هاد les inégalités هادو عندنا A à la puissance 3 fois B au carré négatif. هاد الجداء نيجاتيف، هذا عندنا بوزيتيف، هذا بوزيتيف. إذا مادام هذا بوزيتيف، إذا باش هاد البرودوي يكون نيجاتيف هذا خصو يكون نيجاتيف. دونك A à la puissance 3 من هادي كنستنتجو بأن A à la puissance 3 نيجاتيف. وبما أن A à la puissance 3 نيجاتيف يعني أن A c'est un nombre négatif. Donc A négatif. احنا لقينا بأن الإشارة نتاع A نيجاتيف، خرجناها من هادي. ناخدو الثانية، عندنا A فوا B C au carré بوزيتيف. عندنا C au carré بوزيتيف حيت مربع، واحد العدد مربع دائما بوزيتيف.
عندنا بي نيجاتيف، عندنا ا نيجاتيف، ديجا عندنا ا نيجاتيف هي لقيناها هنا. اذا باش هاد العدد هاد البرودوي يكون بوزيتيف شنو خصو يكون بي؟ خصو يكون بوزيتيف، باردون خصو يكون نيجاتيف، لان نيجاتيف نيجاتيف غتعطينا بوزيتيف، و بوزيتيف بوزيتيف غيعطي بوزيتيف. سكيفي من هادي غادي نستنتجو بان بي الي نيجاتيف. ها حنا لقينا الاشاره نتاع ا ولقينا الاشاره نتاع بي. دابا حنا غاديين في اتجاه اشاره سي، غناخدو الثالثه بي موان سي اي سوبيريور ا زيرو. اذا حنا عارفين بان بي نيجاتيف، هذا سالب، هذا سالب، هذا الي نيجاتيف. اذا هاد باش هذا يكون بوزيتيف هذا، لان هذا خصو يكون بوزيتيف. الا كان سي بوزيتيف اذا موان سي حتى هو نيجاتيف، وهذا نيجاتيف كلشي غيكون نيجاتيف. دونك هادشي الصراحه فيه شويه ديال الاخر، ولكن اذا هذا نيجاتيف، نيجاتيف الا نقصنا منه سي دونك خصي يكون نيجاتيف. دابا من هاد الشيء هذا خصنا هاد لو نومبر سي خصو يكون نيجاتيف باش الريزولتا تكون بوزيتيف. غادي نعطيو مثال، عندنا بي نيجاتيف، نعطيو ناقص جوج مثلا. الا كان سي بوزيتيف يعني نعطيوه 4 مثلا، غتعطينا ناقص جوج ناقص 4 تعطينا نيجاتيف. وبالتالي السي شنو خصو يكون؟ هاد السي خصو يكون ان نومبر نيجاتيف، مثلا موان 4، وخصو يكون كبر من بي. دونك هادي تري امبورطون. سي ماشي غير خصو يكون نيجاتيف، خصو يكون نيجاتيف وخصو يكون ماشي كبر من بي، صغر من بي، لان بجوجهم نيجاتيف. دونك هذا هو الشرط. فوالا دونك بالنسبه للسي، اذا صراحه هذه الطريقه اللي لقيت انا بوغ سامبليفي واحد لاطاش. اذا سي ايت ان نومبر نيجاتيف. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس سويفون. ليكزيرسيس 6 سامبليفي لي زيكسبرسيون سويفون. دونك غادي ناخدو ا وغادي نسامبليفيوها، نبسطوها، ما غاديش نحسبوها غير نبسطوها. ا ايت ايغال 10 à la puissance 5 plus 10 à la puissance 4 plus 10 à la puissance 4 plus 10 à la puissance 3. إذا هنايا كنشوف عندي لو ميم نومبر 10 à la puissance 4 10 à la puissance 4. هنا غتعطينا 10 à la puissance جوج fois 10 à la puissance 4 plus 10 à la puissance 3. غادي ناخد هنايا هاد 10 à la puissance 5 غادي نكتبها هي 10 à la puissance 3 fois 10 à la puissance 2 plus 2 هاد 10 à la puissance 4 غادي نكتبها هي 10 à la puissance 3 fois 10، وهادي غادي نخليها 10 à la puissance 3 fois 1. إذا حاولت أنني نبين هنا 10 à la puissance 3 10 à la puissance 3 10 à la puissance 3، وغادي نخرج داك 10 à la puissance 3 خارج الباقي، وغادي نحسب 10 à la puissance 2 هي 100، جوج في 10 هي 20، وهنا 1. إذا غادي تعطينا 121 fois 10 à la puissance 3. إذا هادشي اللي نقدروا نديرو كتبسيط لهاد. وإلا بغينا نزيدو نحسبوها بيان سور نحسبوها، ولكن هما قالوا لنا غير بسطو. B égale 3 fois 10 à la puissance 3 plus 6 fois 10 à la puissance 4 plus 3 fois 10 à la puissance 5. إذا شنو كنشوف هنا؟ المشترك هي 10 à la puissance 3. عندنا 10 à la puissance 3، خصنا نبينو 10 à la puissance 3. 6 fois 10 à la puissance 3 fois 10، هذه قسمتها 10 أس 4 هي 10 أس 3 زائد 10 أس 1. هنا 10 أس 1 هي 10. هنا عاوتاني 10 à la puissance 3 fois 10 à la puissance 2. إذا حاولت نبين 10 à la puissance 3 10 à la puissance 3 10 à la puissance 3. إذا غادي نستخرجها من الحدود، من لي تيرم.
10 à la puissance 3 fois ونفتح قوس 3 6 fois 10 كتعطينا 60 3 fois 100 300 هذه 100 10 à la puissance 2 هي 100 إذا 363 363 fois 10 à la puissance 3. دونك بالنسبه لهادي ما كاينش شي حاجه اللي تسامبليفيا كبيره يعني ما صراحه لا سامبليفيكاسيون ما تعطينا والو نورمالمون يقدر نساو هنا شي عدد جو كخوا انهم نساو هنا شي بيسونس دونك ما غاديش تعطينا شي سامبليفيكاسيون كبيره وبالتالي غادي نخليوها وغادي ندوزو ليكزيرسيس 7 بالنسبه ليكزيرسيس 7 soit A, B, C 3 nombres relatifs non nuls. Donc هنا غادي ننطلقوا من A plus B plus C est égal à 0 و A fois B fois C est égal à 10 وغادي نلقاو هاد شحال كتساوي هادي. دونك كومون فير؟ إذا هنا عندنا A plus B à la puissance 3 fois A plus C à la puissance 3 fois B plus C à la puissance 3. هادي بغينا نلقاوها دونك غادي نلقاو شحال كتساوي A plus B ومن بعد نلقاو A plus C ومن بعد نلقاو B plus C انطلاقا من هادي ثم عاد غادي في النهاية نلقاو شحال كتساوي A plus B plus A فواس نلقاو شحال كتساوي هادي. دونك هنا عندنا ننطلقو من هادي عندنا A plus B est égal à quoi est égal à moins C من هادي وعندنا A plus C est égal à moins B و B plus C est égal à moins A. إذا غادي نحيدو هاد A plus B و A plus C و B plus C وغنعوضوهم moins A moins B moins C. عندنا A plus B est égal à combien est égal à moins C دونك غادي نحوضوها ب moins C à la puissance 3 fois عندنا A plus C كتساوي moins B غنعوضوها باش moins B puissance 3 وغادي نعوضو B plus C ب moins A تعطينا moins A à la puissance 3. إذن عندنا لو سيني موان كما كنعرفو أنه إلا كانت عندي لا بيسونس فردي لو سيني موان كنحتفظو بيه. إذن هنا تعطينا هادي موان سي على بيسونس 3 وهادي غتعطينا موان سي على بيسونس 3 وهادي موان سي على بيسونس 3. خرجوا ليا 3 ديال لي موان هذا موان وهذا موان باردون هنا ماشي موان سي موان بي وهنا موان ا. اذا خرجوا ليا 3 ديال لي موان. اذا الريزولتا فينال نتاع لو سيني موان هو لو سيني موان. اذا غتعطينا سي اوتر على بيسونس 3 فوا بي على بيسونس 3 فوا ا على بيسونس 3. اذا غتعطينا موان A fois B fois C كلشي à la puissance 3 و A fois B fois C est égal à combien est égal à 10. إذن غتعطينا moins 10 à la puissance 3 c'est-à-dire moins 1000 وبالتالي le résultat final نتاع هذه هو moins 1000. Donc voilà, je vous remercie. C'est la fin de la séance concernant la puissance المفيد mathématiques, la première année d'enseignement collégial international.